السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلنقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم
ذي مسغبة فكرة لو طعام في يوم ذي مسغبة فذكر رمضان أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة مسكينا ذا مسغبة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة